السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروس لي، ذلك الاسم الرنان الذي طالما تحدث عنه الكثيرون سواء من معاصريه أو من الذين جاءوا بعده. بروس لي دون أدنى شك يعتبر أحد أقوى الرموز للفنون القتالية، اللياقة البدنية والرياضة بشكل عام، حيث أنه قد تمكن تقريبا من تنمية جميع الجوانب الأساسية في اللياقة البدنية: القوة، السرعة، المرونة، والمهارات التقنية. سوف نستعرض هنا بعض النقاط الأساسية عن كيفية تدريب بروس لي وما هي طبيعة برنامجه التدريبي. أولا، تدريبات تقوية. في الستينات والسبعينات كان الاعتقاد السائد أن التدريب بالأوزان أو الحديد يؤدي إلى بطء الحركة وثقلها، لذلك تجنب العديد من الرياضيين وممارسة الفنون القتالية هذا النوع من التدريبات. ويعد بروس لي أحد أول الأشخاص الذين كسروا هذه القاعدة، حيث عرف عنه إدماجه في برنامجه التدريبي للعديد من الرفعات وتدريبات التقوية بالأوزان والحديد كالتي يستخدمها الرباعون أو رافعو الأثقال، حيث أنه استخدم هذه التدريبات لتنمية القوة العضلية القصوى، إضافة إلى ابتداعه إلى برنامج خاص باستخدام الحديد والأوزان لتطوير وزيادة السرعة. ثانيا، تدريبات البطن. بروس لي كان يركز كثيرا على تقوية عضلات بطنه، وذلك ليس الحصول على شكل جذاب بالحسب، بل لأبعد من ذلك، وهو أهمية عضلات البطن للأداء الحركي السليم للمهارات القتالية، إضافة إلى أن عضلات البطن تعتبر المصدر الرئيسي الأساسي لقوة العديد من الضربات. أيضا البطن القوية تعتبر درعا واقي ضد الضربات. كان بروس لي يدرب عضلات بطنه يوميا، وهو شهير جدا باستخدام تدريب علم التنين، وهو أحد أقوى تدريبات عضلة البطن، إضافة إلى تدريبات السيت اب بأنواعها وتدريب العضلات الجانبية للبطن. ثالثا، تدريبات الكارديو. بروس لي كان يؤمن أن المقاتل الذي لا يمتلك قوة تحمل وقوة نفس لا يستطيع مواصلة القتال، وبالتالي يخسر أي قتال لأنه لا يستطيع المواصلة. لذلك خصص جزء كبير جدا من وقته لتدريبات الكارديو، وهو أيضا هذا يعد سبب رئيسي لكون جسم بروس لي منحوتا ويكاد يكون خالي من الدهون. فبالإضافة إلى تدريبات كيس اللكم اليومية التي تعد في عد ذاتها تدريب كارديو قاسي، كان بروس لي يقوم بالهرولة لمسافة 6 كيلومترات 3 مرات في الأسبوع، وكان يدمج بين الهرولة والجري في هذه الأيام، والثلاث مرات في الأسبوع الأخرى أو 3 أيام أخرى كان يقوم بالقفز بالحبل لمدة نصف ساعة. وكان يقول أن هذه التدريبات تشعره أن أقدامه خفيفة، وكذلك تساعد في تنمية لياقته البدنية بشكل عام. بعد تدريبات الحبل في نفس اليوم كان يقوم بروس لي بالتدريب على الدراجة الثابتة لمدة 45 دقيقة. رابعا، المرونة والإطالة. كان بروس لي يتدرب على المرونة لأنها جزء أساسي من اللياقة البدنية، وأيضا لتطوير الأداء الحركي للمهارات القتالية. خامسا، التدريب على المهارات القتالية. طبعا هذا جزء أساسي جدا وربما الأكثر أهمية بالنسبة لبروس لي. كان بروس لي يستخدم فلسفة تقسيم الجسم لجزئين، وهي تشابه الطرق التي يستخدمها اللاعبي الحديد أو الذين يستخدمون الأوزان، حيث كان يتدرب 3 أيام في الأسبوع على اللكمات بأنواعها، ويخصص 3 أيام الأخرى في الأسبوع للتدريب على الركلات بأنواعها. والسبب الرئيسي وراء تقسيمه للجسم بهذه الطريقة هو أن التركيز في التدريب يكون أفضل عندما تركز على جزء واحد، وذلك أفضل من تخصيص وقت طويل جدا وتتشتت فيه الأفكار ولا يمكنك التركيز على الضربات بشكل سليم. لذلك يخصص يوما لللكم ويوما للركل. وفي تدريباته هذه بروس لي كان ينوع بين التدريب على كيس اللكم وسائد اللكم والضرب عليها، إضافة إلى ملاكمة الظل. وأخيرا نلاحظ أن كان بروس لي يقسو كثيرا على نفسه في التدريب، وكان تدريبه عنيفا جدا جدا. ففي ذلك الوقت لم يكن معروفا أهمية الراحة الإيجابية للجسم، وكيف أن الجسم يحتاج لراحة ليطور من نفسه. فيعني الكثير كانوا يعتقدون أن السبب الرئيسي وراء موت بروس لي هو كونه يتدرب بشكل كبير جدا ولم يعطي جسمه الراحة المطلوبة للاستشفاء ومواصلة التدريب بشكل صحي وسليم. ولكنه يعني هذا الضغط العنيف وهذا البرنامج القوي جدا ربما أثر على صحته. ولكن وبالرغم من كل هذا فبالتأكيد هنالك الكثير من الأمور والعديد من الفوائد التي تجنيها من ملاحظتك أو متابعتك لبرنامج بروس لي. أهم هذه
الأمور التي نتعلمها من فلسفته التدريبية هي: 1. التجربة. دائما جرب الجديد وتعلم الجديد. بروس لي كان دائما يعرض جسده إلى جميع التدريبات ويجرب كل التمارين وكل طريقة وكل برنامج لمعرفة ما يصلح وما لا يصلح. فدائما أنت أيضا حاول أن تخضع جسمك لتجارب، جرب هذا التدريب حتى تتعرف ما هو يلائمك وما لا يلائمك وما يصلح وما لا يصلح. 2. لا تهمل تدريبات التقوية، فهي مهمة جدا جدا للمقاتل والرياضي ولأي إنسان. 3. التدريبات الهوائية أو تدريبات الكارديو لها فوائد صحية جدا وتعطيك قوة تحمل هائلة، لذلك لا تهملها. وأخيرا درب عضلات البطن، لأنها ليست مهمة للشكل فقط بل لقوام سليم وأيضا أداء حركي جيد وجسم قوي. شكرا لكم على المشاهدة والمتابعة، ونتمنى منكم أن تتابعوا قناتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.